شكرا لسعادتكم. ننتقل الآن. يتعلق بتقديم الدعم والمساندة للجهات المشاركة في موسم. بلغ عدد الحجاج أيضا القادمين من الخارج حتى يومنا هذا 1,475,230. كان نصيب المطارات والجو منهم 1,404,218، ونصيب البر 65,918، وكان عن طريق البحر 5,094. وزارة الداخلية الجهات الأمنية ضبطت أكثر من حوالي 415 مكتب وهمي، أو أيضا من يتحايل على أنه يملك أيضا شركة حج وهمية، وطبق في لهم الإجراءات النظامية وأحيلوا للنيابة العامة. كما أيضا تم إعادة عدد كبير من المقيمين أو الداخل مكة المكرمة، أكثر من 269,678 ألف من مداخل مكة المكرمة لا يحملون تصريح يخولهم بالدخول إلى مكة المكرمة. في هذا الجانب تم إعادة أيضا 109,632 سيارة في مداخل مكة المكرمة أيضا تحمل أشخاص غير مصرحين. كما تم أيضا في تطبيق وإعادة عدد من المقيمين أكثر من 23,000 مقيم تم تطبيق عليهم العقوبة المقررة نظاما. دائما المشغلين في الحج لا يوجد مخاوف إن شاء الله، مع الإمكانيات التي توليها حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين وما يقدمه رجال الأمن بوجه عام، فهم من زموا أنفسهم وأحيوها تضحية لخدمة الحاج، ولا يوجد إن شاء الله ما يخيف. الحاج في أعيننا ومن يخالف فهو في قبضتنا. العنصر النسائي اليوم يشاركنا مفاصل خططنا الأمنية والخدمية، واليوم احنا عندنا عنصر أمني واحد لا يوجد تمييز بين. يعزز منظومة الدفاع المدني سواء في الجانب الوقائي وفي الجانب العملياتي هو استخدام التقنية والذكاء الاصطناعي. ولأول مرة حقيقة في المديرية العامة للدفاع المدني اليوم طائرة درونز مزودة بتقنيات الذكاء الاصطناعي في القيام بعمليات الإطفاء، وتحقق حقيقة المستجيب الأول في مثل هذه الحوادث.